مرحبا بكم في ال partie route نتاع نيسان ميكرا. هنا انا باش نحكي لكم على شوية حاجات. donc هنا نيسان ميكرا باش نقول كانت حاجة ولات حاجة اخرى جمله. نيسان ميكرا génération هذه اول مرة في تاريخ نيسان ميكرا تولي عندها كيفاش نفسر لكم، عندها une prestation معناها الكل بطريقة اللي هي ولات كيما ال citadines الكل. ما عادش نيسان ميكرا اللي نعرفوها قبل، اللي هي كانت كرهبه صغيرونه معمولة لوسط البلاد كهو. توا ولات كرهبه تنجم تخرج بها من البلاد عادي، تنجم تعمل بها navette كما نقولوا احنا، تنجم تمشي بها لبعيد. بالنسبة لل motorisation هنا motorisation 92 chevaux كما حكيت عليها في l'intérieur و l'extérieur. donc تنجموا تعملوا طلع على ثم الفيديو هذه على trois parties نيسان ميكرا. donc ثم extérieur، intérieur، وهذه اللي تفرجوا فيها انتم هي c'est la partie route. ال route هذه شنو فيها؟ الموتور، فيها ال comportement routier، تنحكي على بشوي. donc نتعداو نرجعوا conceptuellement الميكرا كلها كيفاش ولات كرهبه. donc قلنا احنا تنجم تخرج بها من وسط البلاد، تمشي بها تعمل بها برشا ثنيه normal، ما عندكش حتى contrainte، polyvalente، l'espace منظم. توا هنا باش نحكي على حاجة زاده مهمة ياسر، احنا حكينا عليها في نيسان ميكرا الاخرى. القفزة الكبيرة اللي جرات هي جرات في ال comportement routier وفي ال prestation feeling مع الكياس، معناها شنو احساسك مع الكياس. هنا direction précise، ساعات tellement précise اللي انت ما تتصورهاش اللي هي précise هكاك، mais هي précise بالضبط au millimètre près بالحق، معناها elle m'a étonné. هنا عندك les aides à la conduite وكل في ال version اللي احنا فيها، mais ماهوش موضوعنا دويك. Direction donc خفيفة، خفيفة معناها رزينه assez، وفرد وقت زاد في les manœuvres وكل ما تقلقكش، mais رزينه assez باش تعطيك une confiance في الواحد. هذاك قلت une direction précise. ال suspension ال tarage نتاعها ولا نقولوا احنا يابس. ما نساوش زاد اللي هو ما بينات نيسان ميكرا اللي قبل وهذيا كانت عندها morphologie و design و conception و plateforme. قبل كانت العجالي صغيرونين والكرهبه كبيرة، donc حتى ال comportement routier نتاعها ما كانش نتاع hors urbain برشا. هنا comme هي معناها elle a profité من حكاية الرونو نيسان والكليو الجديدة وكل، ce qui fait اللي هي وحدها وحدها ربحت ال plateforme اللي هي بطبيعتها polyvalente نقول انا، وعطات اللي هي comportement routier نتاعها ولا بالرسمي انا باش نقول كاني المانية معناها، فهمت؟ هنا بالحق ال sensation اللي جاتني هي في وسط النيسان ميكرا هذيا، surtout ال planche de bord، ال comportement routier مع ال motorisation اللي هي منظمة في ال cas هذه 92 chevaux turbo e-tron. Donc عندك هنا assez de couple وكل، فيها les 160 newton-mètres couple، وفيها 92 chevaux، 160 140 و 92 chevaux puissance، ce qui fait اللي انت حتى بالنسبة لل vitesse وكل. Donc نحطوا هنا l'enclenchement automatique نتاع les essuie-glaces، اما حتى حد نجمو نتعداو. Donc هنا اللي قلت لكم عليه هو اللي هي عطات en fait عندك ثقة فيها لبرا من البلاد نحكي، خاطر الاخرى كانت beaucoup plus بلاد شوية لبرا من البلاد وتسيس روحك، sensibilité vent latéral وكل، خاطر كيما قلت لكم ال proportion الفوق واللوطه، ال centre de gravité كان اعلى شوية في اللي قبل، في هذايا ولا اوطى، ال réglage نتاع ال siège منظم. هنا limite قلت لكم كيما كان هي المانية ولات، tarage de suspension ferme. Ce qui fait اللي هي حتى في les virages وكله، في ال tangage، ما عندهاش كي تتكا يمين ويسار. On peut faire de la route بها مرتاحين، ما مستكوزين، y a pas de souci. اللي بعد هو donc بالنسبة لل motorisation، disponibilité بالحق à bas régime مش normal. هذا quatrième، 1500 tours minute. تنجم في ساعة تتحكم في ال consommation، surtout وقت تخرج بها من وسط البلاد. صوت الموتور موجود شوية الداخل، ماهوش خايب، على خاطر صوت الموتور ساعات يعطيك la sensation de puissance، اللي هي وقت تبدا موتور صوته فارغ يولي تحس، نحكيو في l'essence، وقت تبدا صوته فارغ في l'essence تحس اللي هو كانك ما عندكش assez de puissance، donc ديما تحس روحك كانك ناقص حاجه. Or هنا لا، هنا c'est pas le cas، هنا c'est pas le cas. هنا تحس اللي تنزل تمشي معاك. شوف هنا ننزل، hop، نقز direct 10 kilomètres، اللي هي حاجة باهيه. هنا bon باش نشوف limitation de vitesse، donc عندنا هنا la reconnaissance des panneaux، donc هنا يقول 70، هي قاعدة تقول 70. Donc انت هاكا عندك ديما، حتى كان par exemple ما ريتش ال panneau هذاك مخبي ولا ما خلطتش شريته ولا حاجه، تعمل طله هونيه، comme هي تعرف ال panneau شنو، donc اللي راتو هي نجم يكون كان صحيح، على خاطر هي تقرا un panneau. وزيد فرد وقت زاد اللي عجبني اللي هي ما تغلطش. Par exemple كي يبدا عندك un panneau تبع une bretelle فيها يمين par exemple 90 وانت مازلت في 110، ما تقولكش اللي هي تغلط، تقرا هذاك تقول لك عليه. عندك حاجة اخرى هنا بالنسبة لل هاكا كي شفتوا ما عادش 70، donc هنا لازمك تتصرف، تعرف شنو اللي لازمك. هنا limitation هي 80. طقس تبارك الله تصب. Donc هنا اللي قلت لكم عليه، donc tout ce qui est réglage automatique، la position، l'enclenchement automatique نتاع les essuie-glaces، الضوات وكل، c'est très bien maîtrisé. On n'a pas de problème technologique malgré les، معناها مش malgré، معناها اللي خاطر ثم برشا كراهب راهو معناها كي تحط ثم des fonctions كي تخدم بهم في ال quotidien مش ديما يخدموا صحاح، فهمت؟ معناها تقعد ديما ثم حاجة ناقصه في هاكا، مرة خدم مرة ما خدمش، هاكا نهار انت تتفرع انت وياه. قعد لك juste هنا، bon، اللي انا ما فهمتوش اللي هو ديما في l'enclenchement automatique نتاع les essuie-glaces، هو l'essuie-glace التيلاني اللي هو ديما يعاني، معناها ديما يا اما انت لازم تخدمه بيدك ولا ال réglage الكل يتعمل باليد. اللي نحب نحكي عليه تويك من بعد هو la consommation. La consommation هنا تنجم facilement كي تبدا تعمل بها كيما نقولوا navette تنجم تطيح في الخمسة، 5.5 في وسط البلاد، في الستة، 6.5 à peu près. عندك assez de puissance، قلنا 92 chevaux، donc ما عندكش مشكل في ال reprise وفي الخروج وفي الواحد. فيها l'aide au démarrage en côte، donc تشد frein تسيب ما ترجعش التالي، donc تاكسيليري انت تخرج direct. من بعد comportement routier، donc قلنا direction، ال suspension، bruit de roulage وكل، ما همش حاجة كبيره، معناها عاديين. هاكم تسمعوا تويكا في l'ambiance في وسطها. L'ergonomie نتاع les boutons وكل في بلايصهم منظمين، ما يهبلوكش، ما يمهمشوكش، ما عندكش مشكل كبير نتاع ergonomie ولا prise en main. في ال prise en main elle est très rapide، هذا هو اللي عجبني في الحكايه. Donc تفهم اللي ثم une étude ergonomique جرات كبيرة برشا. نيسان ما يعملوش كراهب راهو هكاكا، معناها ما يبداوش ال fantaisie عند نيسان ما هيش برشا موجوده. انا فكرتني في الاوبل كورسا قبل ال génération actuelle، وكنت نحب، كنت نفضل كان جات الاوبل كورسا في ال prise en main. تنجموا تعملوا طلع على Actuoto Extra، حكينا عليها الاوبل كورسا جديده. في ال prise en main حبيت، كنت نفضل كان تكون كيما نيسان ميكرا هذيا. معناها انا limite غرت في بلاصة اوبل، على خاطر اللي ال prestation اللي انا نشوف فيها تويكا هي elle s'apparente اكثر الاوبل que النيسان في citadine، على خاطر نعرفوا على تاريخ نيسان ميكرا وكل، mais مانيش نقول نيسان ما تستحقش تكون عندها ال pedigree هذا، القوة هذه، معناها les avantages هذم ولا كل الواحد الاحساس اللي يجيك direct. Mais تستاهل كل خير نيسان ك marque، على خاطر marque تعرف تخدم l'ergonomie وتعرف تخدم برشا حاجات، احنا شفناها في نيسان كاشكاي entre autres. و mais انا بما معناه علاش قلت انا كاني المانيه، معناها حسيتها كاني المانية الكرهبه هذه. En gros ما عنديش حاجات اخرين نضيفهم. L'expérience globale، ال visibilité arrière باهيه، منظمه، ماهيش خايبه، malgré les lunettes arrière تظهر ماهيش كبيره، mais هي suffisante. عندك من بعد l'éclairage القدامي، القدام معناها في ال tableau de bord suffisant، قد اللي لازم يكون. ما عندناش، bon، عندنا شوية بركة les angles morts في les montants الزوز القداميين، اللي هما ساعات في quelques manœuvres ولا في quelques virages وكل يعذبوا شويه، على خاطر تبدا ما تراش معناها، فهمتي؟ يخبيو لك ال partie اللي تحب تشوفها هكا في les manœuvres. La suite هي ال rayon de braquage، باش نحكي عليه زاد. Rayon de braquage suffisant، ما j'ai pas eu de problème في créneau ولا حاجه. عاودت خمسة مرات ولا 10 مرات نفس ال manipulation. ساعات حتى في بلايص ضويقين on arrive باش نعملوا des manœuvres، حتى في نتاع demi-tour وكل ساهلين، mais y a pas de souci. Voilà, en gros c'était l'essai نتاعنا على النيسان ميكرا. مرحبا بكم donc على اكتو اوتو، والى لقاء اخر. بالطبيعة il faut s'abonner، l'abonnement il est très important لل chaîne، على خاطر هذاك يشجعنا ونعرفوا اللي انتم تتبعوا فينا. N'hésitez pas باش تشوفوا les vidéos الاخرين، soit نيسان ميكرا معناها d'autres générations والا les autres essais. احنا عندنا تو presque تقريبا 300 essais، donc نجربوا، احنا رانا من شيري QQ حتى نمشي للبورش تايكان ولا الاودي 8. Malheureusement ما عندناش série 7، معناها ما كان عندنا série 7 راني قلت série 7 معناها L. هكاو، donc الى اللقاء ونتقابلوا في des essais اخرين، والى اللقاء، bye bye.